السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نشرح لو كور ديال لانفلاسيون. دونك كيف ما كتشوفوا معايا في هذا لا بروميير فيديو غادي نشوفوا لا نوسيون دو لانفلاسيون، يعني غنشوفوا لا ديفينيسيون دو لانفلاسيون وغنشوفوا دي تيرم فوازان دو لانفلاسيون. هاد دي تيرم فوازان غادي نحتاجوهم في هذا لو كور. سي كلير. في لا دوزيام فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لي تيب دو لانفلاسيون، يعني الانواع ديال لانفلاسيون. وفي لا تروازيام فيديو غادي نشوفوا لا ميزور دو لانفلاسيون، يعني كيفاش غادي ندير باش نقدر نحسب واحد لانفلاسيون. سي كلير. دونك في هاد لا بروميير فيديو كيف ما قلت لكم غنشوفوا لا نوسيون او بيان لا ديفينيسيون. تو سامبلومون لانفلاسيون يعني باش تكونوا عارفين شنو هي لوغمونطاسيون ديال لي بري، يعني الارتفاع ديال الاثمنه. سي كلير. ديال لي بيان اي سيرفيس، ارتفاع ديال الثمن ديالهم. هاد الارتفاع ديال الثمن كيكون عنده دي كاركتيرستيك هما اللي غادي نذكر في لا ديفينيسيون. يعني كنقول لانفلاسيون ايت اون hausse durable générale et auto-entretenue des prix des biens et services. يعني هاد لا hausse كتكون durable générale et auto-entretenue des biens des prix des biens et services. C'est clair. Donc هادو اللي سطرت عليهم هنا durable général et auto-entretenu راه هما نيت لي كاركتيرستيك ديال لانفلاسيون. سي كلير. الا سولكم على لي كاركتيرستيك ديال لانفلاسيون غتكتبوا durable général et auto-entretenu. سي كلير. يعني لانفلاسيون هي الارتفاع ديال الاثمنه. داك الارتفاع تيكون دورابل جينيرال اي اوتو انتروتوني. خاصنا نعرفوا شنو هي دورابل. علاش نقولوا لانفلاسيون كتكون واحد لا هوس دي بري دورابل؟ ملي تنقول دورابل سا فو دير يعني كتكون برولونجي دون لو طون، يعني كتكون في واحد المده طويله، يعني كتبقى واحد المده طويله، ماشي كتكون غير عام ولا عامين، مي كتستمر لواحد المده اللي كتكون طويله. جينيرال سا فو دير يعني هاد لا هوس دي بري كتقيس ليا يعني واحد لو نومبر كبير، واحد لا غروند بارتي دي بيان سيرفيس، واحد العدد كبير من لي بيان اي سيرفيس. هادشي اش نقول جينيرال، يعني كتقيس واحد العدد كبير. اوتو انتروتوني سا فو دير يعني الا كان عندي واحد لوغمونطاسيون دي بري ديال واحد لو برودوي اكس، سي كلير، تيكون السبب ديالو ديال هاد لوغمونطاسيون هو لوغمونطاسيون دو بري دو ماتيير بروميير باش تصايب هاد لو برودوي اكس. يعني الا كان لوغمونطاسيون في لا ماتيير بروميير، في لو بري دو ماتيير بروميير غيكون عندي حتى لوغمونطاسيون في لو بري ديال لو برودوي. سي كلير. هادشي علاش نقول اوتو انتروتوني، يعني بسبب ديال لوغمونطاسيون ديال لا ماتيير بروميير عندي لوغمونطاسيون ديال لو برودوي فيني. سي كلير. دونك هذه هي لا ديفينيسيون وذكرنا فيها حتى لي كاركتيرستيك دو لانفلاسيون. دابا غادي نشوفوا دي تيرم فوازان دو لانفلاسيون. دي تيرم غادي نحتاجوهم باش نقدروا نفهموا هذا الكور مزيان. عندي لا ديفلاسيون. لا ديفلاسيون هي العكس ديال لانفلاسيون، يعني ملي تنقول لانفلاسيون هي لوغمونطاسيون دي بري، لا ديفلاسيون هي لا ديمينيسيون دي بري. سي كلير. كاين عندي لا ديزانفلاسيون، كاين اللي كيتلف ما بين ديفلاسيون وما بين ديزانفلاسيون. ديزانفلاسيون يعني هي لا بيس دوطو دو لانفلاسيون، يعني كينقص لوطو ديال لانفلاسيون. باش نعطيكم واحد المثال، مثلا كان عندي واحد البرودوي اكس، سي كلير، مثلا في واحد لاني، مثلا نكتب هنا 2000 مثلا و9 كيدير الثمن ديالو مثلا 100 درهم. 2010 تزاد الثمن ديالو ولا ب 150 درهم، يعني بشحال زاد ب 50%. سي كلير. 2011 مثلا الثمن ديالو ولا 170 درهم، يعني راه كاينه واحد لوغمونطاسيون. سي كلير. مي ما تزادش هاد المره ب 50%، تزاد بواحد لوطو قل من اللوطو اللي كانت تزاد في الاول. سي كلير. يعني لا بيس دوطو دو لانفلاسيون. دابا غادي نشوفوا لا stagflation. Stagflation, c'est une conjoncture économique caractérisée par la coexistence d'une stagnation de la production plus l'inflation, يعني augmentation de l'inflation plus le chômage. يعني في stagflation يعني واحد لا conjoncture، واحد لا période اللي كتكون فيها la production économique ناقصه، يعني la croissance économique كتكون ناقصه، زائد l'augmentation ديال l'inflation، زائد واحد لوطو ديال لو شوماج اللي كيكون كبير. سي كلير. ملي كيتجمعوا هاد الثلاثه هادو ديال لي فينومين في واحد المده كنقولوا بان عندنا لا ستاغفلاسيون. سي كلير. في لو ديرنيي تيرم عندي لانفلاسيون سوجاسونت. في لانفلاسيون سوجاسونت يعني واحد لانفلاسيون كي اكسكلي سيغتان برودوي سوبفونسيوني بار ليتا، يعني ملي كنبغي نحسب هاد لانفلاسيون سوجاسونت ما كندخلش فيها لي برودوي اللي تيكونوا سوبفونسيوني بار ليتا، يعني اللي كتدعمهم الدوله. سي كلير. كنحسب غير لي برودوي اللي ما كيكونوش سوبفونسيوني بار ليتا. سي كلير. دونك هادو هما لي تيرم اللي غادي نحتاجو. جيسبر ليكسبليكاسيون تكون واضحه. في لا فيديو الجايه ان شاء الله غادي نشوفوا لي تيب دو لانفلاسيون.